ليش كلام انت ما يجي ولا DVD؟ ايه وين DVD؟ شو يقول انت شو يقول ايه؟ انا اعطيني DVD حق التصليه، جيب انا DVD بس. انت ليش انا اسوي جرب؟ لا تجرب، ليش انت كذاب؟ انت قول هذا ما يسوق ما انت يمكن ما انت قول ما يعطيك انا هذا DVD. ما في معلوم انت. شو ما في معلوم؟ معلوم انت هذا نفر؟ هذا نفر حيوان. هذا يلا شيل هذا. جيب شو مسخره ده؟ شو هذا شيل بعدين انت. انا اعطيني ريموت. تدفع فلوس بعدين. انا اعطيني الريموت. ادفع فلوس. انا اعطيني حق التصليه بالDVD كبير. كم فلوس مال DVD؟ 2000 درهم. 2000 درهم. DVD 2000. انا اشتري من دبي. هذا انا اشتري 20 درهم، هذا كله انا اشتري 20 درهم. حبيبي انا ما ادري، انا ما ادري هذا كلام سوا كلام انت اخي جيب هذا انا DVD. ما في DVD هنا. شو تسوي هذا؟ سوي يصير برا. وين يصير؟ جيب DVD برا. محل مرسكه باي. انا اصلا خبرها. انا اكل هني نوم هني. سوي خبر هذا صورته. زين يلا سير انت بعدين يجي، يلا سير انت 2 3 سنه. حبيبي شوي دور شوف ما في انا DVD فيه حبيبي. ما لا اسوي صفاي ما في. شو هذا كذاب؟ شو مجنون هذا كله؟ انت شوف هذا قبل؟ نو نيفر. يلا سند يلا. مجنون انت مجنون. هذا ما تشوف انت شو بطل هذا مهل؟ ليش؟ ها؟ شو بطل هذا؟ اكل مال اكل. شو اكل؟ هنا. هذا اكل كله اكل. هذا مجنون انت. شو انت؟ هذا كله اكل مشان هذا. بابا ما في معلومة. هذا ما في معلومة. هذا حيوان. لا يقول هذا نفر. حيوان هذا شكل. هذا نفر زين. والله حبيبي انا اعطيني. هذا يسوي هريس يسوي مندي. He's mad. شو؟ He's mad. حيوان انت حيوان. والله حيوان انت حيوان. صبر باي حيوان. اي سرقت ما يقول هذا نفر باي. ليش حبيبي انا كلام انت انا اعطيني DVD حق التصليح. انت موت مشان DVD. موت مشان DVD. شو موت؟ انت مريض موت مشان DVD. انا ادفع فلوس ما في مشكلة حبيبي. اوكي فلوس ما في. يجي معي هذا شغال يجي هذا شو مشكلة؟ تكليف زيادة. جيب انا بس روق. ليش انت سوي روق. ما في معلومة انت. شو ما في معلومة حبيبي؟ يمكن انت ما في معلومة. حبيبي انت كذاب. ولا قاسم بالله انا اعطيني صورتك. قاسم بالله انا اعطيني صورتك. الحين اوكي باي. اوكي سوي ريلاكس. سوي هذه. سوي هذه. ها حبيبي انت زين انا ما في. استغفر الله ربي منك. مشان 2000 درهم انت يريد موت؟ مشان 2000 درهم. حبيبي انا ادفع فلوس. اوكي فلوس ما في مشكلة. اوكي جيب. اوكي يعطيك. جيب. اوكي يعطيك. جيب انا DVD. انت شوف هذا نفر قبل. تعال بس. تعال شوف في منه. وين؟ هذا DVD من انت؟ كيف ماله هذا انت؟ لازم بتشوف. هذا من انت؟ شو حبيبي انت مشكلة؟ شوف كاميرا ولا ما يشوف؟ حبيبي انت في مشكلة؟ يشوف كاميرا ولا ما يشوف؟ نشوف كاميرا. هذا مال شنو؟ كاميرا شو سوى؟ هذا كندة كاميرا يسوي انا جوك. خلاص سير برا باي. ما في حبيبي ها؟ انا ما اريد مشكلة. ها انا زين قول باي مشان كاميرا هذا مشان بس اوكي خلاص الحين؟ لا ما في خلاص. سوي باي. باي قول يريد DVD. اريد DVD.